Yop la famille, je suis معكم في une nouvelle vidéo. Bon, la série ديال la mécanique. واليوم on va s'attaquer à une partie اللي هي vraiment très difficile. Bon alors اليوم غادي ناتاكي واحد لا بارتي اللي هي très difficile فيها بزاف تاع الهضره اللي هي لا كلاس انا راه حطيتها هنايا جوستومون باش تشوفوا بلاصتها فين كاينه. نورمالمون هذه كلها هي لا كلاس وغادي نحيدها نحطوها في الارض باش نشرح لكم لي بياس اللي كاينين فيها لداخل شنو هما لي فونكسيون ديالهم ونهضروا على واحد جوج تاع المشاكل ديالهم اللي يقدروا يوقعوا في هاد لا كلاس هذه. دونك قبل ما نحيدها خاصكم تعرفوا بلي انه هاد لا كلاس هذه اغلبيه تاع الماطر تقد تحيدها والموتور سور بلاص لاصق في الشاسي ديالو. مي كاينين بعض الماطر اللي باش تحيد لا كلاس خاصك فريمون تنزل الموتور كله وتحيدها باسكو يا بوكو كاين بزاف تاع الفيسات بزاف تاع البرونات بزاف تاع الحوايج اللي خاصك تحيد قبل ما تحيد لا كلاس. دونك فوالا انا نحطكم هنايا وحنايا في هاد لا فيديو هادي غادي خصنا غير نحيدوها من بلاصتها. خصنا غير نهزها من بلاصتها دونك فوالا انا نحطكم هنا. دونك حنايا في هاد الفيديو هادي غادي غير نهزها انا وغادي نحطها هنايا باسكو الفيسات والبنانات كلهم محلولين. دونك هنايا عندكم الكاش كلاس اللي هو كاش ديال الكلاس عليه السميه ديالو ولا كلاس اللي هي هادي. دونك فوالا الوغ لا كلاس خاصنا نرجعو ليها دي بياس اللي هما ديالها باش نشرح لكم فريمون كوم يفو au maximum. Voilà. Alors, bon, la culasse, elle se présente comme ça. Donc, فاش كتحيد الكلاس نورمالمون كتحيد كلشي هاد لي بياس هادو اللي باينين هنا، ولكن انا ركبتهم باش نعطيكم فريمون كل حاجه لاش كتصلح. دونك لا فونكسيون ديالها وهي اش كدير هي ملي كيجيو لي كاربيراتور هنايا راكم شفتوهم في الفيديو اللي قبل. الا ما شفتوهمش ها هي لافيش غادي تبان لكم هنايا. دونك ليسونس ولا كيدخل هنايا هاد لا بارتي هادي. بون الوغ الداخل تاع لا كلاس سا بريزونط كوم سا. دونك هنايا عندكم لي سوباب لي بوطون بوسوار تاع لي سوباب ياك. دونك السوباب كيكون شاده واحد الرسور لداخل وكتكون هادي من فوق منها. دونك انا حيدتهم باش تشوفوهم. بريف هنايا عندنا في هاد لو كا ديال لاروان عندنا ثلاثه تاع لي سوباب تاع لادميسيون لان هادو في الوقت فاش كيدفعوا واحد لا بياس انا غادي نوريها لكم من بعد كيتحلوا لي سوباب من التحت وداك ليسونس اللي كيكون جاي من الكاربيراتور كيدخل من هنا كيخرج في السيلندر كيدخل السيلندر. وهنايا عندكم لا بوجي عندكم هنا. دونك لا بوجي كتحرك ليسونس ومن بعد كيتحلوا هاد لي دو سوباب. دونك جوج تاع لي سوباب هنايا باش كيخرج داك الدخان داك الدخان تاع الحريق اللي تحرق كيخرج من هنا ديريكسيون البو ديشابمون. دونك من هاد الجهه هادي هانتوما كتشوفوا كيفاش دايره هاد القضيه هادي. انا غادي نحاول نقلبها باش تشوفوا لي سوباب من الداخل. دونك فوالا في كل بيستون في كل سيلندر عندكم 5 تاع لي سوباب في هاد الحاله هادي. هنايا هما 3 نتاع لادميسيون وجوج نتاع لي شابمون. دونك هنا من هاد 3 هادو كيدخل ليسونس كيف ما وريتكم قبيلات كيدخل ليسونس كيتسدو في الوقت فاش كيتسدو كتوقع ليكسبلوزيون. دونك البوجي ها هو الراس ديال البوجي هنايا كيحرك داك البوجي داك ليسونس ومن بعد كيتحلوا هادو باش كيخرج داك الدخان عاوتاني لو سيكل كيتعاود هادو كيتحلوا كيحرك كيخرج من هنايا. فوالا ليكسبليكاسيون جيسبر كالي سامبل. انا كنحاول نشرح لكم فريمون المينيموم مي كنحاول نشرح لكم شي حاجه اللي غادي تفهموها ما كنمشيش فريمون كندير لا فولغاريزاسيون فيت باش ما نعطيكمش فريمون دي تيرم تكنيك وهكا باش هادي من هنا باش ما نبينش راسي نقول انا راه بروفيسيونيل. نو انا كنوريكم داكشي اللي كنعرف حتى انا. بريف ما عليناش حنايا غادي نردو دوك لي دو بياس اللي هنايا اللي كيتسموا دي زاربراكام وغادي نشرح لكم لا فونكسيون ديالهم باسكو عندهم واحد لا فونكسيون مع هاد لاشين هاد لاشين اللي كتسمى شين ديستريبيسيون. انا غادي نشرح لكم حتى هي او ميم طون علاش كتصلح باسكو هاد الفيديو هذا باين غادي يكون طويل لان فيه بزاف تاع الحوايج متعلقين شي متعلق بشي هنايا.
فوالا دونك هنايا شنو عندنا فوق من دوك لي سوباب لي بوسوار تاع السوباب كيكونوا هاد جوج تاع لي بياس اللي هما سميتهم لاربركام. لابركام كتكون لاصقه هنايا، دونك هنايا كتكون لاصقه مع لا شين ديستريبيسيون اللي هي كتكون لاصقه في الفيلبروكان. الفيلبروكان هو اللي كيخلي هاد البيستونات يطلعوا وينزلوا بواحد الانتظام. دونك كيطلعوا هاد الجوج هاد الجوج اللي على برا كينزلوا عاوتاني ونفس القضيه اللي كتوقع. دونك هنايا ما شفتوش هذا طالع باسكو هذا هو اللي مهرس. بريف النص تاع الناس اللي كيتفرجوا فيا دابا راهم مشاو، مي ماشي مشكل نكملوا النص الاخر. بالنسبه للنص اللي متبع معايا دونك عندنا هنايا علاش كنقولوا الكالاج باسكو كيكون واحد الكالاج واحد لا سانكرونيزاسيون، يعني خاص كل شيء يكون غادي بانتظام بواحد الانتظام اللي هو صراحه ما كيرحمش. هاد لاشين ديستريبيسيون اون فيت كتجي كيكونوا عندك هنايا كما كتشوفوا هنا فوالا كيكون عندكم دي روبير اللي هو واحد لو روبير خاصك تقادو مع ديك مع واحد روبير اخر كيكون عندك في هذا الكاش هذا خاصك تحطو في لو ميم نيفو. من بعد كتجي لهنايا كيكونوا عندك اسهم دونك فاش كنحيدو هادي وكندورو هاد سميتو غندورو هكا. بالنسبه للكالاج ديال ليروان دونك هاد السهم هذا خاصو يجي فريمون دروا مع هاد الثقبه هادي اللي كاينه هنايا، فهمتي؟ دونك فوالا ابخي اون فوا كتقاد هاد القضيه هادي مع هاد التحتانيه حتى هي باسكو هاد التحتانيه هادي سي لا ميم شوز. فاش كنجي كندور ولا بد غادي تلقى الروبير ديالك. الوغ الروبير فين هو؟ الروبير كاين لتحت، نو كاين هنا فوالا. الروبير كاين هاد الجهه هادي فوالا ها هو الروبير. دونك هاد السهم كيجي مع هاد الروبير هذا، دونك هاد السهم كيجي مع هاد الروبير وهاد السهم هنايا كيجي مع هاد الروبير باسكو هادي هي اللي كتكلف بليشابمون دونك بداك الدخان اللي كيخرج، وهادي هي اللي كتكلف بلادميسيون دونك داك ليسونس ولا البرد اللي كيدخل لهنايا باش يتحرك داكشي لداخل. دونك الا مشى حتى ما كانش هادشي كله مسانكرونيزي مقاد في نفس الوقت، يعني في واحد الوقت فاش كيكون بيستون نازل لتحت هادي كتجي كتدفع باسكو دونك عندك هنايا دي زونكوش اللي كيدفعوا لي سوباب باش كيحلوا كيديروا اون اوفرتور باش يدوز ليسانس. دونك او دوكو فاش كيطلعوا بحال هكا دونك لي سوباب كيتسدوا، دونك لي روسور اللي كاينين في لي سوباب كيدفعوهم وكيتسدوا. بريف الا كان ما كانوش هادو مع هاد لاشين ديستريبيسيون مع الفيبرو كان كلشي مسانكرونيزي، يقد كيف ما وقع هنايا المشكل اللي وقع في هادي، يقد انه تجي واحد الوقيته البيستون يكون طالع حتى لهاد الراس هادو باسكو البيستون نتوما كتشوفوا الفوقيته فاش كيكون طالع فريمون او ماكسيموم. في الوقيته فاش غادي يكون البيستون طالع بحال هكا ولي سوباب ما مرينغلينش دونك واحد لا سوباب نازله، دونك لا سوباب نازله لتحت، يقد تقاس مع البيستون وكلشي تخربق كلشي تهرس لداخل مشى لك الموتور. مي فريمون مشى لك الموتور. كاين واحد الفيديو اللي كانت كدور بزاف كيقول فيها واحد خينا الكورتي انا غادي نوريها لكم وتشوفوا بعض المرات اشنو كيوقع. Este pelotudo, Coupé Megan. Al corte, al corte. Mira, mira. Ahí está, al corte. Mira las válvulas, mira las válvulas. Acá hay otra, mira. Mira la válvula. Ahí está, al corte, al corte. دونك حنايا شنو وقع لينا هنايا فشنو وقع لداك السيد هنايا، وهو انه هاد البيستون بوحدو هو اللي كلاها. دونك هاد البيستون هاد الثلاثه الاخرين ما كلاوهاش، هذا بوحدو هو اللي كلاها. ودوكو سكي كوريسبون بالنسبه ليه هنايا وهو هاد لابارتي هادي، وهاد لابارتي الا شفتو شوفوا كيفاش دايره كلها كلات العصا وكلها تعوجات. داكشي اش كنت قلت لكم هاد الموتور هذا ما يمكنش ليا نقادو خاصو ماكينه اخرى باسكو هاد المشكل هذا اللي لقيت هنايا في لاكولاس زيد عليه المشكل اللي كاين في البيستون زيد عليه الفيبروكان اللي غادي يكون تعوج حتى هو اون بليس تاع هادي ديسكتور لومبرياج وهكا.
غادي تخسر عليها تقريبا الدوبل تاع داكشي اللي غادي تشري ماكينه جديده وتركبها. بريف، وكيف ما انا ما غاديش نشري ماكينه جديده ونركبها، دونك دوكو غادي يمشي هادشي فحالو. غنشوف لي بياس اللي غادي تحيدو، وغادي ما باقي الاخر غادي نلوحو في الزبل ولا نبيعو المول الحديد. دونك فوالا. الفونكسيونمون ديالها راهو معقد بزاف، مي حاولت نشرح لكم فريمون ماكسيموم باش تفهموا كيفاش كيتمشى داكشي. دونك المشاكل اللي كيكونوا عندنا فيها وهو جوستومون هذا المشكل هذا ديال بنادم ما كيعرفش يدير الكالاج مزيان، دونك ما كيعرفش يدير الكالاج ديال لي سوباك مزيان، فكيوقع بمشكل كبير يا ربي سلامه، لانه من بعد كيمشي ليك الكلاس، كتمشي ليك الماكينه كلها. فوالا. دونك بريف لا فامي، نتمنى انه الفيديو يكون عجبكم، نتمنى انه تكونوا استفدتوا معايا شي حاجه اليوم. ما تنساوش تخليو لي هذاك لايك تو سامبلومون، واحد الكومونتير، لانه حتى هو كيعاون بالنسبه لي فيديو. الا بغيتو كاع تبارطاجيو مرحبا بكم. ميرسي ان توكا، كان معكم